اجي يا امي نوريك دار خوالي. العروسة عند السي الطيب طلعت ما سهلاش اخوتي وحبابي. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم وين ما كنتو المتتبعين الزينين. واش غادي نقولوا هذا غير مسلسل رمضاني ولا غنقولوا هاد المشاكل بصح اللي كتوقع، اللي كتوقع عند العائلات ديال دوار عين السيخ، عائلات اليوتيوبيه، العائلات ديال اليوتيوب اللي ولات مشاكلهم، ولا حجهم في اليوتيوب، ولات صلاتهم في اليوتيوب، ولات العصا ديالهم، الضرب ديالهم في اليوتيوب، ولا الصرح ديالهم في اليوتيوب، ولا كل شيء ولا في اليوتيوب. المتتبعين الزينين، غادي نتبعوا هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخير، وغادي نحطوا بزاف ديال النقاط في القضية ديال العروسة ديال السي الطيب. العروسة ديال السي الطيب اخوتي وحبابي كيف ما كتعرفوها مشات قبل رمضان بيوم واحد، مشات قبل رمضان بنهار واحد. واش غادي نقولوا لكم زعما المسلسل بدا النهار الاول في رمضان، بدا المسلسل الرمضاني ديال السي الطيب والعائلة ديالو. كتفكر حتى كتعيا وكيبقاو يدخلوك الشكوك. على ود الفلوس الانسان يقدر يدير اي حاجة، على ود الفلوس، على ود المشاهده، على ود سميتو. لان علاش البدوية هيجت الناس؟ الخطة والطريقة اللي دارت البدوية يقدر اي واحد يدير بحالها، ولكن غادي تغير وتموت بالغيره. وراها دخلت على الخط في القضية ديال العروسة ديال السي الطيب، غادي تغير وتموت بالغيره، باغية تصالحهم باش يحبسوا، باغية تعرف واش بصح كاين دباز ولا ما كاينش، وباغيه تصالحهم باش يحبسوا هذا الضجة، لحقاش هما اصلا راهم باغيين البوز، والبعراويه باغية البوز، وكل شيء باغي التبزبيزه، وهي خاصها تصالحهم باش يحبسوا هذا المشكل هذا، باش تبقى غير هي اللي عندها المشكل في اليوتيوب، وغير هي اللي تبكي في اليوتيوب، وغير هي اللي تسعى في اليوتيوب، وغير هي اللي يطلعوا عندها 10,000 في اليوتيوب، وغير هي اللي تكون عندها المشاهدة في اليوتيوب وينتقدوها الناس. وما تثقوش بديك القضية ديال ما بغيتش بنادم ينتقدني، ديك غير هضره وكلام، غير كاين شي هضور اللي كيضروا الناس. هذا هو علاش كيتهربوا هما من الانتقاد. العروسة ديال السي الطيب قالت لك بغات دارها بوحدها، العروسة ديال السي الطيب بغات دارها بوحدها، وبغات تتحرر من ديك الدار، وبغات السيدة تسالي من دوك العائلة وما يجي عندها حتى شي واحد من العائلة ديال الزوج ديالها. قال له منين داك العريش؟ قال له من داك الشجيره، عائلة عين السيخ، زواج عين السيخ، تربيه عين السيخ، راها هي هادي، ما تقلقوش وما يبقاش فيكم الحال. راه على داكشي اللي كنشوفو في اليوتيوب، التربية ديال عين السيخ راها هي هادي. انا كنشوف السي الطيب الواحد اللي عنده شوية ديال السلطة، عنده السلطة على العائلة، اما واحد الشمايت خلاص هادوك العيالات دايرين فيهم ما بغاو. انا كنهضر لكم على المجموعة ديال عين السيخ، الناس اللي كيبانوا في اليوتيوب. السي الطيب بانت لي فيه واحد شوية ديال الرجولة، فيه السلطة، عنده السلطة في الدار، كيهضر في الدار، كيقمع ولادو، يقمع مراته، يقمع بنته. ولكن راه قال له منين داك العريش؟ قال له من ديك الشجيره. السي الطيب بنته براسها كيقول لها سكتي، قالت له والله تنهضر. يعني هما فيهم قاعدة، فيهم قاعدة تكون عندهم، هما مجهدين، النساء ديالهم مجهدين، العيالات ديالهم مجهدين. وهاد اليوتيوب غتخرج على داك الدوار ولا غتخرج على ديك المنطقة، ما غيبقاوش يتزوجوا فيها البنات، وحتى من الاولاد ما غيعطيوهمش الناس، غيمشيو لشي بلاصة منين انت من عين السيخ، عين السيخ، عين لوسخ، ماشي عين السيخ، هذيك عين لوسخ، هذيك عين لوسخ. واش العين اللي خارجه منها البدوية غتبقى عين؟ غيبقى دوار؟ راه ما غيبقاش دوار، راه الله يستر مع الله يحفظ. المهم السيدة بغات دارها بوحدها، وبغات العائلة ديال راجلها ما يجيوش عندها. قال لك هذا الشرط ديال العروسة ديال السي الطيب. من بعد ما مشاو عندها شي ناس، مشاو عندها العائلة باش يردوها، كان هذا هو الشرط الوحيد ديالها باش تمشي السيدة تسكن بوحدها والعائلة ديال راجلها ما يجيوش عندها. علاش قلت لكم منين داك العريش، من داك قلت لكم من داك الشجيره؟ على بنت البعراويه ما فراسكمش باللي راها الاخ ديال السي الطيب اللي هو حميد. قالت له ما تهضرش مع امك، ونهار نسوق لك الخبر هضرتي مع امك نطلقك. وكان قاطع مع امه، ما كيهضرش معاها. ولكن باش درتي يدي تودي، ها هما كيتخلصوا كما كتشوفوا. بعراويه حتى هي عندها السلطة على الراجل، كل شيء في سميتها، كل شيء كتحكم غا هي، حتى واحد ما يجي عندها من عائلته. من تبغي شي حد تجيبه هي، وخا الرجال تجيبهم، ما يبغيش تقول له غنجيبهم وكتجيبهم. بنتها كذلك ومثال، بنتها الاخرى كذلك ومثال. هذه بنتها اللي كنقول لكم دايها خص الطيب، هذيك راها قالت لراجلها الا سقط لك الخبر هضرتي مع امك نطلقك. وبالسيف هاد العروسة ما غدير بحالهم. جابوها نعم سيدي الولد، زوجوها له، زيدوها اليوتيوب. النغازه كيقولوا لها واش دابا هذا داير لك شي حاجة في سميتك ولا غيدير لاباس وغادي يلوحك ويجيب واحدة اخرى؟ فهمتي؟ كاين بزاف ديال البلانات. هذوك الناس ديال عين السيخ كيخاصهم المراة اللي تشد الراجل، بحال المراة ما غتزوجش على الراجل. الا ما تزوجش على الراجل تقدر تخونو الا كانت باغية السلطه. انا كنقول لكم السلطه، ماشي غنقول انا يمكن، لا، تقدر. كنقول لكم تقدر، الا كانت المراة ما قادراش تزوج على الراجل اللي حكمته تقدر تخونو. بالعلالي والخيل هي وحده اللي كتستقبل الرجال بحال البعراويه وبناتها كيستقبلوا الرجال في الدار. شكون اللي عرف بنادم شنو كيدير؟ شكون اللي عارف بنادم اش كيدير؟ ما تقدرش تحكم وما تقدرش تحصي. ولكن الاولاد ديال السي الطيب quand même فيهم الدواء، فيهم الدواء، وهو تا هو واحد الانسان فيه الدواء. الزوجة عنده مسكينه غا درويشه. ولكن واحد النقطة اللي بغيت نقولها لكم، شفتكم كتدعيو في الناس بزاف، والناس قالوا والناس داروا والناس قالوا والناس كيضربوا في الاعراض والناس كياكلوا اللحم والناس كيديروا. راه حتى نتوما راكم كتنتقدوا عروستكم، ما عايقينش براسكم، كتنتقدوا عروستكم. وهذاك الانتقاد راه في حد ذاته هو ضرب في الاعراض، وهذاك الانتقاد راه هو حد ذاته فضيحة كتفضحوا ديك الانسانه. من بعد تخرج حتى هي دير يوتيوب، وتخرج حتى هي تحط لكم كل شيء على الطبله، اللي كاين واللي ما كاينش، وتقولوا هذا الشيء حنا ما دايرينوش. عاوتاني هي تقول لكم هذاك الشيء اللي كتقولوا فيها ما دايراش. هذاك في حد ذاته راه انتقاد، هذاك في حد ذاته راه تشهير، كتشهروا بالعروسه. ما خرجتش اصلا هي اليوتيوب وما هضراتش وما جاوباتكمش، وراه داك الشيء اللي كتجمع لكم. راه غدير القناة وغتخرج غتعطيكم وتواطيكم، وغادي تخرج غتطلع عليكم القناة وغتولي بخير وغتشهر باها وتشهر امها وتشهر خوها هذا، وتنوض ضجه في اليوتيوب، وكل شيء باغي التبزبيزه وكل شيء غادي يتبزبز. والتبزبيزه راه ما غتخلي لكمش العائلة مجموعه. واحد النقطه، الولد ديال السي الطيب، انا بغيت نقول له شوف، الا كان هو ما عارفش، راه مازال صغير، راه مازال صغير هو. بغيت نقول له شوف، ما تبقاش تقول رانا ما غنردهاش. ديك الهضرة ديال ما غنردهاش ما تبقاش تقولها في اليوتيوب، لحقاش غادي تندم وغتحشم، غتمرق وغتصدق زايد في المعاصي ديالك. يعني انا بغيت نقول لك سواء غترد مراتك ولا ما غتردهاش، ما تقولش فيها العيب. هذيك المرة ديالك ما تقول فيها والو، وما تحلفش قدام اليوتيوب، قدام الكاميرا، وانت جالس في اللايف وكتحلف وكتقول لهم ما غنردهاش، والله لداري لا عاود دخلات، والله لداري لا عاود دخلات. هاد الهضرة ما تقولهاش، راه غتقدر تحط راسك المخده، ولا الانسان يندم، الانسان يبرد. وخلي فين تصلح، خلي فين تصلح، خلي شي شوية ديال الرحمة فين تلقى فين الدور. ما تحلفش بالله، لانك راك غادي ترضى ومازال غادي ترجع لعندك وباقي غدير محاولات. راه ما يمكنش ديك الهضرة كتقول في اللايف غتبقى فيها. كنقول لك ما تقولهاش، لانك تقدر تبرد تلقى راسك خرجتي العيب وتندم. ما تقولش انا رانا ما غردهاش وما توليش لداري، والله ما نردها، والله ما تولي لداري. راها قالت ودارت وقالت ودارت وقالت. حتى اللي كيمشيو باش يردوا لك المراة ما تثقش بيهم، ما تثقش بيهم حتى تسمع بودنك، ما تثقش بيهم كاع نهائيا حتى تسمع بودنك. راه يقدروا يغرقوا لك السفينه، يشتوا لك الشمل، يخرجوا عليك في حياتك، في عقلك، يمرضوك، يهبلوك، لانك راك نفستيهم في اليوتيوب. وما تبقاش تقول العائله. العائلة خصك تشوف العائلة اشنو دارت في عين السيخ على ود المشاهده. العائلة مع العائلة على ود المشاهده. ما تبقاش تقول راك صيفطتي العائلة وتكون عندك واحد الثقة كبيرة وتكون مطمئن كان هذوك الناس راهم بحال نفسك. راه يقدروا يدمروك ويزلعوا لك حياتك لانك نفستيهم في اليوتيوب. هاد الهضرة انا هنا قلتها لكم نصيحه، نصيحه. الانسان يتقبل النصيحه، واخا كنتقدوكم تقبلوا الانتقاد. حنا ما عمرنا وركنا عليكم شي توريكه خايبة ولا، حنا عارفينكم ناس دراوش، ولكن الانسان تيغلط. ولا غلطتوا نتوما حتى حنا نقدروا نغلطوا، ولا غلطتوا نتوما ها حنا ليكم ما غنعتقوكمش. ولكن نتوما عاوتاني ماشي تحقدوا على الانسان اللي عنده يوتيوب وخدام ولا كيهضر، كتحقدوا عليه نتوما على والو. لا، راه كون ما كانوش الناس كيهضروا بيكم وكيهضروا عليكم وكيديروا فيديوهات ما تكونش عندكم المشاهده، ما تكونش عندكم هذه المشاهدة اصلا. قبل العام ما يدور العام تقريبا اربعة المرات الناس كينوضوا لكم كينتقدوكم، اربعة المرات ولا خمسة المرات في العام. هذا في حد ذاته راه ما كيخليكمش المشاهدة طيح وكيخليكم شادين في السوق وباقيين معروفين. تقبلوا، خص تكون عندكم المناعة ديال الانتقادات. ما تبقاوش لا قالوا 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 قالوا. النهار بغيتو ديروا اليوتيوب، راكم الناس اللي كانوا تيديروا اليوتيوب في عين السياخ والعائلات ديالكم راه كنتو كتبعوهم وكتشوفوا les commentaires، وربما منكم كانوا كيديروا commentaire خايب للعائلات منكم. وملي نتوما درتوا اليوتيوب ما بقيتوش مقبلين نتوما الكومونتيرات الخايبين. خصكم تقبلوهم ما يقلقوكمش، خص تكون عندكم المناعة الا بغيتوا الفلوس. المهم انا اللي بغيت نقول لكم، حتى نتوما راكم كتنتقدوا، حتى نتوما كتردوا على الناس، وحتى نتوما راه دخلتوا على الخط في بزاف ديال المواضيع، كانكم نتوما عارفين فيه داكشي فيه انتقاد وعارفين فيه الكلام الخايب والمعيور وكذا، ودخلتوا على الخط والناس حتى هما وطاوكم. ولكن انسان يتقبل. نتوما ماشي الناس كلهم غيقولوا الكلام اللي كيعجبكم نتوما، راه ما يمكنش. ها نتوما غا عروستكم ما عجبتوهاش وهي مشات في حالها. نتوما راه عندكم حاجة ما كتعجبش الناس. تبارك الله عليكم وتحياتي لكم، الله يجمع شملكم والله يدير لكم تاويل ديال الخير. بالحق في حد ذاته الا ما كانش هذا مسلسل السي الطيب، المسلسل الرمضاني، الا ما كانش هو مسلسل السي الطيب هذا والعائلة ديالو، الا ما كانش هذا غير مسلسل، الله يجعل ربي يفك حالكم وتبارك الله عليكم، وانتظروني في فيديو جديد.